السلام عليكم شباب، هي غسالة 9 كيلو، تمام، جديدة طبعا، شاشة مثل ما كنتم شايفينها، نوعها فيستال، تمام. الغسالة هي سعرها 1200 ليرة طبعا مع رزقتي، تمام شباب. 9 كيلو هي طبعا الغسالة، شاشة شغالة على اللمس ما شاء الله، تمام. هاي سعرها 1200 ليرة، تمام.